مع السلامة. هاي انا ظل اطمطم لكم، مو شباب طايش. امشي قدامي، امشي، ما ينصحون. شوف عمي، راح اقول لك حكايتين ما اقدر ازيد عليهن. بنت عمي ما تصير لغيري. شلون؟ يجي الغريب دي سويها وشوف. ها هاي علي من سد التليفون. ويا عمي. ها ولك مو رايحين عليه هسه؟ شلون سد التليفون بشر؟ صار لنا سنين ما نحكي، اريد نصالحه، رايحين عليه ليش سد التليفون؟ لا، هو راح يجينا. عليش؟ يريد ينطيها الغريب؟ ما ينطيني اياها. يا هي. شذا. شذا؟ اي. ها انت خابص الدنيا على مو شذا تاخذها؟ لا، شلون لا؟ على اساس تاخذ شذا؟ ها؟ والله تاخذ على اساس. يابا. إيه. انت ابويا لو ابوه؟ لا، انا ابوك، انت شاب طايش عمي. مو طايش يابا، مو طايش انا. استغفر الله. لا عاد الاولوية اللي ولك شنو هي مرور لو في الساحة؟ يابا، انا قلت لك حكاية، راسي قفل وبرمجته بيدك. شنو ولك انا علوم حاسبات ابرمجك بعد عمك؟ شنو سالفتك انت؟ انت تحرك، مو بارد. ولا شفتني قدامك بطل بيبسي بارد؟ ايش راح يقنع؟ المهم انا اللي براسي اسويه. شلون لعب؟ براسك تسويه مو؟ عمي، انت شباب طايش ورجال متعافت يتعارك، سوينا طلايب واحنا ما عونا نتصالح ويا عمك. يابا، انا لو شذا لو غيرها، ترى تصير طلابه ونتائجها المركزية تحملها انت. شاشيني انا وزارة التربية نتائج مركزية عندي؟ ما ادري شو سالفتك انت، ترى دوختني. ها. دمرتني. انا اقول لك يا ابني العزيز، إيه؟ ترى كل شيء بالتساهيل الا الحب، موش بالقوة. الحب الحب حب العشق، اسالني عليه انا. يعني الحب مو بالقوه؟ لا، مو بالقوه. لا، ايش عجب انت بالحب؟ اخذت امي الا بالقوه. ذكرتني، ايه، انا اختصاص عشق. يوم عشقت امك وما قبلوا يعطوني اياها، كانت ناوشها ام عبيه، يرى كرسي مالها هيك السرقي مزنجر، وطقه طقه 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 طقه، كان اجطلهم كلهم. الناس؟ لا، الكلاب. حلو، وما اخلي كلب بالسلف يعتب علي، وانا لو ما ماخذها وايد احسن لي. ليش؟ كان خلفت لي ايش خلفه انت وهذاك ابو ثرب، وهذا كان غلم زايد. ايش مستفاد منكم؟ انتم كلكم طلايب. ولك انت شذي شذي. شغي مو شغي يابا، مثل ما اخذت امي بالقوة انا ما اخذ شذا بالقوه. شلون تاخذ شذا بالقوة؟ هم طلع ام العبيه وجر السرقة او طبه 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 طبه. بالكلاب غير؟ لا، باخوتها. هي ايش عبالك؟ ياو.